كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الوغ كنجدد لكم اون بروميير فيديو في يوتيوب على لا ميكرو ايكونومي. ودابا جبت لكم واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي غيلخص لكم هاد لو شابيتر الاولاني اللي هو لو كومبورتمون دو كونسوماتور. دونك هاد لابليكاسيون الا فهمتوها غتفهموا هاد لو شابيتر الاولاني. دونك غتمشيو معايا غير بشويه حيت هاد لابارتي فيها الماط بزاف. دونك غنحاول نشرح لكم شويه بشويه وغنحاول نشرح لكم لا فورمول الاصل ديالها منين جات، يعني باش تفهموها ماشي تخدموا بها ديريكتومون. ما بغيتش نخدم لكم لابليكاسيون ديريكتومون، دونك غنعطيكم الاصل منين جات ديك لابليكاسيون باش غنخدموا باش تعرفوها منين جات. حيت بارفوا البروف كيقول لكم يقدر يقول لكم اعطيوني لا فورمول ديال هذيك لا فورمول باش كنخدموا، يعني من جبناها. دونك خصكم تكونوا عارفين كيفاش تجبنا ديك لا فورمول. دونك لا ديريفي ديال لوتيليتي كتساوينا زيرو. شنو هي لوتيليتي؟ لوتيليتي مثلا ديال دو برودوي اكس y. لوتيليتي شنو هي؟ لوتيليتي هي واحد لا ساتيسفاكسيون كيشعر بها لو كونسوماتور. دونك انا ككونسوماتور بغيت نشري دو برودوي اكس و y. دوك لي برودوي اكس و y غنتسنى منهم يعطوني واحد لوتيليتي، يعني واحد الفائده نستافد منهم، واحد لا ساتيسفاكسيون. دونك وفي لا ميكرو ايكونومي عندنا لي زاجون سون راسيونيل، يعني لا راسيوناليتي هي العقلانه، يعني عندهم واحد العقلانيه في الاختيار، يعني خصهم يختاروا دوك لي برودوي اللي غيساتيسفيو ليهم لي بوزوان ديالهم. دونك لوتيليتي مثلا ديال اكس y ديال دو برودوي شنو هي؟ نلقاو مثلا اكس اس 2 فوا y، هادي كنسميوها لوتيليتي دو كونسوماتور. دونك ملي غنعوضو اكس و y وداكشي، ديك الساعه غنلقاو لوتيليتي ديال لو كونسوماتور. داكوغ؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا شنو هي لوتيليتي، واللي ما فهماش يخلي لي كومونتير. ما كتخليوش لي فيدباك ديالكم في لي كومونتير، دونك ما كنعرفش واش فهمتوا ولا ما فهمتوش. من الاحسن تبقاو تخليو لي كومونتير سوا في يوتيوب، سوا في انستغرام، سوا في فيسبوك، باش نعرف واش فهمتوا ولا ما فهمتوش، باش نحاول نزيد نبسط ولا نزيد ناكسيليري. دونك لا ديريفي ديال لوتيليتي كتساوي زيرو. هذه هي لا فورمول ديالها كتساوي زيرو. غنخليو هذه هنا وغنديو هذه هنا غتولي لنا بالموان. دونك هذه اش كنسميوها؟ هذه كنسميوها لا فارياسيون، كتكتب بحال هكا ولا هكا. دونك لا فارياسيون ديال لوتيليتي بارابور ا لا فارياسيون ديال x فوا لا ديريفي دو x ايغال هادي كانت بليس، غنديوها لهنا غتولي موان. دونك موان فوا دي y. عندنا هذا بحال هذا. دونك غنحاولوا نجيبو هذا عند هذا وهذا يمشي عند هذا. دونك هاد لو موان ما غنجيبوش، غنخليوه هنايا. غنجيبو هادي وهاد لو موان نخليوه حنا لهادي. دونك هادي غتبقى بلاصتها لا فارياسيون ديال لوتيليتي بارابور لا فارياسيون دو x. لا هادي كانت ضرب، يعني الا بغينا نجيبوها هنا غتولي لنا قسمه. دونك غتولي مقسومه على هادي، وهاد الكسر خصو يكون كبر من هذا. دونك ملي غنجيبوه هنا غتولي لنا بحال هكا، غتولي لنا هادي مقسومه على هادي ايغال. هنا بقات لنا موان دي y، يعني لا ديريفي دو y. هنا دي x، لا ديريفي ديال x مضروبه، كانت مضروبه، يعني غنجيبوها هنا غتولي قسمه. دونك غتولي لنا بحال هكا. هنايا دابا قلنا ملي كيكون عندنا الضرب كنجيبوه لهنا كيولي قسمه، ملي كيكون هنا الضرب كنديو هنا كيولي قسمه، ملي كيكون عندنا البليس كنديو مورا تساوي كيولي لنا موان، ملي كيكون عندنا موان كنديو الجهه الاخرى كيولي لنا بليس. داكوغ؟ دونك هادي في لا فورمول هادي غتبقى تسميوها
U M X. عقلوا معايا، انا نكتبها لكم. utilité marginale du X، يعني واحد l'utilité، يعني واحد الفائدة marginale du X، يعني واحد القيمة مضافة. marginal شي حاجة مضافة، يعني واحد الفائدة مضافة في الاخر. ملي درنا واحد لا فارياسيون ولا درنا واحد التغيير، جاتنا واحد لا ساتيسفاكسيون زايدة شوية. دونك l'utilité marginale de X كنسميوها هادي، كنسميوها utilité marginale du Y. utilité marginale de Y. داكوغ؟ كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي. هادشي غير اكسبليكاسيون ديال واحد لا فورمول اللي غتحتاجوها، يعني ماشي شي حاجه صعيبه. دونك قلنا الفوق كنسميوه utilité marginale du X، لتحت كنسميوه utilité marginale du Y. égal moins اللي قلنا moins dy، يعني الديريفي ديال y sur الديريفي du x. دابا غادي ندوزو لواحد ليكزيرسيس دابليكاسيون اللي كيلخص لينا هاد لو كومبورتمون دو كونسوماتور. دونك الا تبعتو وفهمتو هاد ليكزيرسيس ما غتلقاوش مشكل في هاد لا بارتي، وما غتلقاوش مشكل حتى في لي بارتي اللي جايين. داكوغ؟ دونك عندنا لا فونكسيون دوتيليتي هي x à la puissance 1 sur 4 fois y à la puissance 3 sur 4. عندنا لو ريفوني كيساوي 18، بي دو x كيساوي 2، بي دو y كيساوي 3. في لا كيسيون قالنا شيرشي لا كومبينيزون اوبتيمال، يعني x ايطوال y ايطوال. دونك فاش كنبغيو نلقاو لا كومبينيزون اوبتيمال اللي هي التركيبه الامثل، يعني واحد الاكس ايطوال واحد y ايطوال اللي كيساتيسفيو لي بيزوان دو كليون بواحد لوتيليتي، يعني كتكون زايده. داكوغ؟ دونك فاش كنبغيو نجاوبو على لا كومبينيزون اوبتيمال كنحطو هاد لا فورمول سويفونت. لو تي ام اس ديال x y يساوي لنا UMX، يعني l'utilité marginale de x sur l'utilité marginale de y, fois égale prix de x sur prix de y. Sous une contrainte budgétaire، يعني خصنا حتى واحد la contrainte budgétaire اللي هي R كتساوي لنا x fois P de x plus une quantité de y fois P de y. D'accord؟ Donc دابا غنخدمو هاد لا فورمول الاولانيه. D'accord? Donc UMX égale la variation d'utilité par rapport à la variation de x. Donc grandir le dérivé de l'utilité par rapport à x. D'accord? يعني la fonction d'utilité هي هادي، غندير la dérivée par rapport à x. Donc x fois y à la puissance 3 sur 4. غندير la dérivée par rapport à x. D'accord? يعني فاش كنبغيو نديرو لا ديريفي ديال x شنو غنديرو؟ غنحطو لا بويسونس هنا هي الاولى، يعني 1/4 x، ولكن x شنو غتولي لنا لا بويسونس ديالها؟ لا بويسونس ديالها غنقصو منها 1، يعني 1/4 ناقص 1 اللي هي خصنا نوحدو المقام. الا بغينا نوحدو المقام عندنا الناقص ولا الزائد شنو غنديرو؟ غنضربو المقام ديال هادي في البسط وفي المقام ديال الثاني. دونك هادي تولي لنا 4 وتحت ديالها 4. داكوغ؟ يعني دابا ولا عندنا مقام 1، البسط هو 1 ناقص 4، يعني ناقص 3 على 4. داكوغ؟ يعني ناقص 3 على 4. داكوغ؟ الناس اللي عندهم مشكل في الماط تبعوا غير نفس لا فورمول، حاولوا تخدموا ليكزيرسيس بليزيور فوا ما يبقاش عندكم مشكل. داكوغ؟ fois y à la puissance 3 sur 4.
داكوغ. هادي ما غنقيسوهاش حيتاش إيكغيك حنا كنقلبو على لا ديريفي بارابور ا إكس. ندوزو دابا لوتيليتي مارجينال دو إيكغيك كيتساوي لنا هي لا ديريفي ديال لوتيليتي بارابور ا إيكغيك. داكوغ. اللي هي غتبقى لينا إكس على بيسونس 1 sur 4 فوا لا ديريفي دو إيكغيك. داكوغ. يعني 3 على 4 y à la puissance 3 sur 4 moins 1 اللي هي نخدموها بنفس الطريقة. 3 على 4 ناقص 1. شنو غنديرو؟ غنضربو 4 في هادي ونحطوها لتحت، يعني 4 في 1 هي 4. داكوغ. يعني 4 3 ناقص 4 هي ناقص 1 على 4. داكوغ. يعني ناقص 1 على 4. داكوغ. Donc, l'utilité marginale de x sur l'utilité marginale de y هي هادي 1 sur 4 x à la puissance moins 3 sur 4 fois y à la puissance 3 sur 4 اللي هي هادي حسبنا هنا sur هادي اللي لقينا هنا اللي هي x à la puissance 1 sur 4 fois 3 sur 4 y à la puissance 1 moins 1 sur 4. D'accord. كتساوي لنا prix du x sur prix du y اللي هي 2 ناقص 3. داكوغ. حاولوا تكتبوا في نفس الوقت وتحبسوا الفيديو باش ملي تكونوا كتراجعوا تكونوا فهمتوا شنو كتخدموا. داكوغ. دونك هادي مازال ما خدمناهاش. دابا غنحاولوا نطلعوا هادي اللي فيها لا بويسونس بلي موان، نطلعوها الفوق ونهبطوا هادي عند لا بويسونس بلي موان باش هي تولي لنا بلوس. دونك غنطلعوا هاد الإيكغيك الفوق 3 على 4 غتمشي كاملة بالعدد اللي معاها 3 على 4 إيكغيك على بويسونس 1 sur 4. داكوغ. ملي كنطلعو هادي الفوق كان لا بويسونس ديالها كتولي لينا بلوس فوا y à la puissance 3 sur 4 sur x à la puissance 1 sur 4 fois هادي اللي فيها البويسونس بالموان نهبطوها لتحت باش تولي لنا بالبلوس x à la puissance 3 sur 4 كتساوي لنا 2 على 3. دونك 2 على 3 غنختازلو ب4 غتبقى لينا 3 y la puissance 1 sur 4 fois y à la puissance 3 sur 4 وهنا عندنا x à la puissance 1 sur 4 fois x à la puissance 3 sur 4. Donc 3 هادي غنخدموها عندنا y فوا y يعني غتبقى لنا y لا بويسونس غنجمعوهم يعني 1 على 4 بلس 3 على 4 عندنا مقام 1 هو 4 1 زائد 3 هي 4 على 4 هي 1 دونك غتبقى لنا y أس 1 اللي هي y وهنا عندنا x 1 على 4 زائد 3 على 4 اللي هي 1 دونك حتى هي أس 1 غتبقى لنا x y sur x. دونك هنا عندنا 3 في البسط وهنا عندنا 3 في المقام دونك غنختزلو ب3
ملي غنختزلو بثلاثة غتبقى لنا إكغيك سيغ إكس كتساوي لنا جوج، يعني إكغيك كتساوي لنا جوج فوا إكس اللي هي جوج إكس. داكوغ، دابا لقينا إكغيك كتساوي لنا جوج إكس. غنكملو دابا، غنمشيو لا كونطرانت بيدجيتير. لا كونطرانت بيدجيتير غنمشيو لا كونطرانت بيدجيتير باش نلقاو لي كونتيتي اوبتيمال. دونك ار هي 18 ايغال x يعني la quantité optimale fois le prix de x. Le prix de x هو جوج plus y étoile fois p de y اللي هو 3. 18 égale جوج fois x étoile اللي هي جوج x étoile، وهنا y étoile غنعوضوها بهادي بلس غنعوضوها بهادي، دونك اللي هي جوج إكس إطوال فوا تلاتة فوا تلاتة، دونك جوج فوا تلاتة هي ستة، دونك غتولي لنا هادي هي ستة. 18 إيكال 2x بلس 6x اللي هي 8x إطوال، دونك إكس إطوال كتساوي لينا 18 على 8. داكوغ، 18 على 8 اللي هي غادي نقسموها على 3 وغادي نقسموها، لا نقسموها هادي على جوج نقسموها هادي على جوج، دونك 18 سور 2 هي 9 وهادي على جوج هي 4. داكوغ، هادي هي إكس إطوال. وإلا بغينا نلقاو إكغيك إطوال غنعوضو إكس إطوال هنا فهاد لا فورمول، يعني إكغيك إطوال كتساوي لينا جوج فوا هادي إكس إطوال، جوج فوا إكس إطوال. إكس إطوال هي هادي، دونك هي جوج فوا 9 على 4 كتساوي لينا 18 على 4. داكوغ، 18 على 4 18 على 4 إلا قسمنا 18 على جوج هي 9 سور 2 اللي هي 9 سور 2. داكوغ، دونك لي كونتيتي اوبتيمال، دونك لي كونتيتي اوبتيمال هما اللي لقينا إكس إطوال إكس إطوال إكغيك إطوال هما 9 على 4 و إكغيك إطوال هي 9 على جوج. داكوغ، كنتمنى تكونوا فهمتوا، ولكن في الجواب انا نوريكم شنو غتكتبوا في الجواب. غتكتبوا لا كومبينيزون اوبتيمال هكا ديال إكس إطوال إكغيك إطوال إيكال 9 سور 4 9 سور 2 هكا غادي تكتبوا في الجواب. داكوغ، و لو نيفو دو ساتيسفاكسيون ولا لو نيفو ماكسيمال ديال لوتيليتي هو غنشدو هادو غنعوضوهم في لوتيليتي. داكوغ، دونك لا ماكسيميزاسيون هي غنعوضو إكس بتسعود على 4 9 على 4 أس 1 على 4 فوا إكغيك اللي هي 9 على جوج
على بويسونس 3 على 4. داكوغ. ملي غادي تحسبوها غتلقاو واحد لو ريزولطا اللي هو 3.78. غتحسبوها بلا كالكولاتريس غتلقاو 3.78 اللي هي لو نيفو دو ماكسيميزاسيون. داكوغ. كنتمنى تكونوا فهمتوا.